السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بتمريض جمهورية مصر العربية بشكل عام وتمريض بورسعيد بشكل خاص. النهاردة بقدم لكم برنامج حقائق ولكن. وبرنامج حقائق ولكن هي فكرة خاصة جات لي بشكل خاص إن أنا أرد بها مظلمة أنا تعرضت لها شخصيا من خلال اتهامات قالتها الدكتورة كوثر محمود النقيب العام للتمريض المصري من خلال جمعية عمومية تعد بالنسبة لي باطلة تماما، وألقت فيها عدة اتهامات. أنا النهاردة جاي برد عليها من خلال برنامج فكرت فيه وخصصته للرد على هذه الاتهامات. وللعلم البرنامج بدون أي تجريح وبدون أي ألفاظ وبدون أي حاجة خالص، هو مجرد برنامج لرد الاتهام وبيان الصورة الحقيقية للتمريض وحقيقة هذه الاتهامات اللي ألقت علي بهتانا وظلما. يعني اخترت أول حلقة بالذات إن تكون هي أرض النادي الاجتماعي. أرض النادي الاجتماعي اخترته في أول الحلقات لأن بصراحة فوجئت من فترة قليلة بإعلان على الفيس بيقول إن الدكتورة كوثر محمود نجحت في إحضار أرض النادي الاجتماعي لتمريض بورسعيد. الكلام ده غير صحيح تماما. الدكتورة كوثر محمود مشكورة، ولكن ليس هي السبب في إحضار أرض النادي الاجتماعي لتمريض بورسعيد. طيب ده الحاجة اللي هم أعلنوها. طب إيه الحقيقة بتاعتها؟ الحقيقة بتاعتها إحنا زي ما إحنا شايفين الأول الإعلان بتاعهم الخاص بتاعهم على الشاشة معانا أهوت موجود، وبيعلنوا عن أرض النادي الاجتماعي بحضور الدكتورة كوثر وبعض الصور اللي تصوروها في الأرض. طيب زي ما أنا قلت لكم الحقيقة بتاعتها هتكلم فيها من خلال نقطتين. أول نقطة هي نسب إحضار الأرض للمجلس الحالي المؤقت اللي قامت دكتورة كوثر محمود بتعيينه عقب الجمعية العمومية التي تعد باطلة زي ما قلت لحضراتكم كده يوم 2/6/2015، والدكتورة كوثر محمود نسبت الأرض برضو لنفسها. طيب النقطة الثانية، عمل الشراكة ما بين النقابة العامة للتمريض ونقابة تمريض بورسعيد. طيب هنتكلم عن نقطة منهم ديت الإشاعات اللي هم أطلقوها والإعلانات واللي حبوا يخلوا التمريض يصدقها. طيب عشان نعرف أرض النادي الاجتماعي مين جابها والدنيا مشت إزاي لازم من الأول نتكلم من بداية القصة. إيه قصة أرض النادي الاجتماعي وإزاي جت ومين جابها والورق انتهى عند إيه بالظبط. البداية خالص كانت في فترة ترشح الانتخابات على منصب النقيب الفرعي لتمريض مدن القناة وسيناء. كنت عملت برنامج زي ما حضراتكم شايفينه على الشاشة اهوت. البرنامج كان من خلاله نقطة باينة قدامكم بتقول ان انا عايز اخصص ارض للنادي الاجتماعي ببورسعيد. طيب عملنا البرنامج وزعناه على التمريض كله. التمريض انتخب من خلال البرنامج ده والافكار الموجوده في البرنامج ده، وبالفعل الحمد لله رب العالمين ربنا كتب لي النجاح ونجحت ومسكت وتوليت منصب النقيب الفرعي لتمريض مدن القناه وسيناء. وانتم عارفين ان تمريض مدن القناه وسيناء كانت بتضم 5 محافظات: بورسعيد واسماعيليه والسويس وجنوب وشمال سيناء. اول حاجه عملتها احنا تولينا المسؤوليه فعليه في اواخر شهر 7/2012. يعني على بال ما عرفنا الدنيا ماشيه ازاي بدأنا شغل بالفعل في 1/8/2012. الحمد لله رب العالمين. اول حاجه عملتها كان هي ارض النادي الاجتماعي. وده ليه؟ لان انا كنت مؤمن تماما ان مفيش اي مؤسسه او اي جهه بتنجح من غير مشاريع استثماريه. فارض النادي الاجتماعي كانت بتعد لي حاجتين. اول حاجه ان انا هعمل فيها امكانيات تعود على النقابه الفرعيه بالنفع المالي للنقابة. تاني حاجة يبقى في أرض خاصة بتمريض بورسعيد، ومرحب طبعا بأي تمريض في الجمهورية لدخوله، ولكن كان تمريض بورسعيد بوجه خاص يقدروا يقعدوا فيه بعائلاتهم زيهم زي أي نقابة تانية خالص. عندها نادي اجتماعي، في قاعة أفراح، في كافيتريات، في حمامات سباحة، في مكاتب إدارية. فده كان الحلم بتاع النادي الاجتماعي. في 1/8 أنا اتصلت وبعت فاكس لمحافظة بورسعيد لسكرتارية السيد المحافظ. في الوقت دوت كان اللواء أركان حرب أحمد عبد الله محافظ بورسعيد اللي بقدم له من هنا كل الشكر طبعا على استجابته يعني.
في قبل 12/8 يعني في خلال 10 أيام من إرسال الفاكس تم الاتصال بيا من المحافظة، وقالوا السيد المحافظ حدد لكم الاجتماع بتاعكم في 11/8/2012 تقريبا أو 12/8 على ما أتذكر يعني. وبالفعل الحمد لله رب العالمين اجتمعنا بالسيد المحافظ وطلبنا منه أرض النادي الاجتماعي، طلبنا منه تخصيص أرض للنادي الاجتماعي للتمريض. وكان الاجتماع في يوم 28/8/2012 بالظبط، وقدمنا خلالها الطلب. و12 الاجتماع دوت على بعض المواقع الإلكترونية زي الوفد ومصر اس، زي ما ظاهر قدام حضراتكم المواقع قدام حضراتكم باينه اهيت. والاجتماع المقاله بتاعت الاجتماع موجوده، وصور الاجتماع مع السيد المحافظ موجوده قدام حضراتكم ايضا. واحنا قاعدين انا وكان الاستاذ هاني مرزوق الاهواجي المحامي للنقابه في الوقت ده، وكان الاستاذ عبده رفعت، وكان الاستاذ عبده الغندور، كنا متواجدين في الاجتماع مع السيد المحافظ لتخصيص الارض. تمت الموافقه؟ تمت الموافقه على النادي الاجتماعي وعلى تخصيص الارض. وبالفعل اتبعت لنا خطاب بيقول ان تم تخصيص الارض لنادي اجتماعي لتمريض بورسعيد، بس يقدر المبلغ ب 600,000 جنيه. كانت الارض عباره عن 1000 متر في ارض النقابات ورا قريه الفيروز ببورسعيد. طبعا بصينا المبلغ كبير جدا، 600,000، النقابه لا تمتلك المبلغ ده، ما فيش مبلغ زي كده. طيب عملنا ايه؟ قدمنا طلب للمحافظ مرة تانية، للمقابلة مرة تانية، بحيث يقسط لنا الثمن ده أو المبلغ ده على دفعات. وبالفعل الحمد لله رب العالمين المحافظ وافق. وبرضه في الخطاب أمام حضراتكم دي صور الخطابات بتاعة الموافقة بتخصيص الأرض، وصور الموافقة على تقسيط الأرض بالمبالغ الموضحة قدامكم. قسط لنا إن احنا ندفع مقدم 90,000 جنيه ونقسط باقي المبلغ على 3 سنوات تانيين. والخطابات زي ما احنا قلنا ظهرت قدام حضراتكم. طيب نعمل ايه؟ احنا كنقابه فرعيه بتضم حوالي 10,000 ممرض، لا تمتلك ان هي تدفع او يكون عندها مبلغ زي 90,000 جنيه. ليه؟ لان احنا بالتالي المبلغ احنا لو بنلم اشتراك 100,000 بنورط للنقابه العامه 80% من المبلغ حسب القانون النقابه العامه. 80% من المبلغ يعني 80,000 جنيه، 70% لصندوق المعاشات، و10% نسبة النقابة العامة. طبعا ما نقدرش ان احنا نجمع 90,000. طب عملت ايه؟ بعت للدكتورة كوثر محمود النقيب العام للتمريض المصري، وبصفتها هي اللي متوليه امر النقابه العامه. والنقابه العامه بالنسبه لاي نقابه فرعيه حسب ما في دماغي او في دماغ اي ممرض هي النقابه الام اللي بتحتوي كل النقابات الفرعيه او بتقف بجنبها وتساندها. فعشان كده اتجهت لها، وقعدنا في اجتماع الساده النقبه، وكان حاضر في الاجتماع ده الاستاذ محمد رمضان محامي النقابه العامه في الوقت ده. وطلبت منها ان تعطينا المبلغ 90,000 جنيه. طيب 90,000 جنيه هتديهولي ونعمل ايه احنا؟ قلت لها حلين. قلت لها الحل الاولاني ان هي توقف اشتراكات اللي هي النسبه 80% اللي بتتورد لها، توقفها السنه دي على اننا نسدها على مراحل بعد الانتهاء من النادي الاجتماعي، لان احنا ان شاء الله كان الحلم ان النادي الاجتماعي يشتغل ويبقى فيه مورد مالي نقدر نسدد منه. الحل الثاني ان هي تعطينا من النقابه العامه المبلغ وبرضه نسدده على مراحل بعد كده لو هي مش هتوقف الاشتراكات. وبعض الاقتراحات قدمتها في الاجتماع ده، وكان اجتماع حضروا النقبه زي ما انا قلت، وحضروا الاستاذ محمد رمضان المحامي. طبعا هي رفضت ان هي تعطيني المبلغ، ورفضت ان هي توقف الاشتراكات، وقالت انا ما املكش ان انا اوقف الاشتراكات عشان فيها 70% من المعاشات، وما املكش اعطيك المبلغ. طيب ايه الحل؟ قالت انا قدامي حل واحد، هات الارض من المحافظه عندك باسم النقابه العامه. طبعا هنا حصلت صدمه، يعني ازاي ان انا اجيبها باسم النقابه العامه؟ ازاي؟ انا عاملها عشان اهداف معينه، لو اتحولت للنقابه العامه دخلت في قصه تانية خالص. فرفضت الموضوع ده تماما، وقلت لها النقابه اللي في بورسعيد مش هتجيب حاجه باسم النقابه العامه، وهقول لكم الاسباب بعد كده يعني. وهنا قعدنا نفكر في الطريقه وفي الدنيا تمشي ازاي.
اقترحت عليها تاني برضو نفس الطلب ان هي تعطيني تدفع الفلوس بس برضو يبقى باسمها. وده كان له عواقب، ان انا لو عملت كده اول حاجة هيبقى دخل النادي الاجتماعي كله للنقابة العامة. رقم واحد، دخل النادي الاجتماعي كله للنقابة العامة، لان هي تمتلكه، هو باسمها، مسجل باسمها، هيخش لك ازاي؟ اصبح كأنك ما عملتش حاجة. رقم اتنين، اللائحة المالية والإدارية هتبقى خاصة، وسياسة العمل داخل النادي الاجتماعي هتبقى خاصة بالنقابة العامة. طب يبقى انت برضو استفدت ايه؟ طيب بناء على ده يحصل ايه؟ تمريض بورسعيد كله هيخش النادي الاجتماعي كأنه زي تمريض مغترب جاي من البحيرة، جاي من اسكندرية، جاي من دمنهور، كأنه جاي من اي محافظة تانية. ليه؟ لان مش نقابته اللي عاملة السياسة، ملوش الحق ان يحط سياسة خالص. طيب بعد كده، طب لو انا وافقت وبناناه وضغطيت عن كل دوت، ايه اللي يحصل؟ اصبح نادي اجتماعي معمول في محافظة بورسعيد ولا يملكه تمريض بورسعيد. ما يملكوش. هيملكوا ازاي؟ ما يعملوش ان يحط فيه اي سطر ولا يحط فيه اي حاجة، هيخش زيه على النظام المحطوط من النقابة العامة زي ما انا قلت. طب ايه اللي حصل؟ طبعا انا رفضت ده للمرة التانية، ومرضتش ان انا اجيب حاجة باسم النقابة العامة خالص. واجتمعت بمجلس بورسعيد هنا في النقابة الفرعية، وشرحت لهم الأمر وقلت لهم الوضع حصل 1 2 3 وده ما ينفعش. والقصة كده ايه؟ ان النقابة العامة اتعاملت معانا كنقابة فرعية، كنقابة موازية، نقابة تانية خالص مش تبعها. يعني ايه؟ انا بقول هجيب الارض، انت لو نقابة ام للنقابة بورسعيد هتديني الفلوس او هتدفع الفلوس وبعد كده هتتسدد لك اقساط. طيب اللي اتعمل ان المجلس ده قرر، احنا قررنا ان احنا نعتمد على نفسنا في جمع المبلغ ده. قلنا تمريض بورسعيد يبني نادي بنفسه، وعملنا فكرة ابن ناديك زي ما ظاهر قدامكم كده. دي صورة القرارات بتاعة المجلس الفرعي البورسعيد قدامكم اهي وماضيين عليها. اخترنا ان احنا نعمل حاجة اسمها الدخول بالاسهم. يعني ايه بالاسهم؟ يعني هنعرض على تمريض بورسعيد ان يخش اعضاء مؤسسين للنادي، والاعضاء دول يبقى لهم ميزات بعد كده. ان احنا هنجمع مبلغ ال90,000، قلنا هنعرض عليهم، واللي عايز يخش باي مال حسب الايه المال بتاعه. وهندي مميزات زي مثلا عدم الاشتراك المجاني لمدة 3 سنوات ابتداء من العمل الفعلي بالنادي. التخفيض اكتر من الاعضاء التانيين بنسبة معينة. يعني بمعنى أخص يبقوا أعضاء مميزين وأعضاء مؤسسين للنادي. وفعلا نزلنا بالإعلانات دي للمستشفيات، وعملنا اجتماعات وقابلنا الناس كلها، واتفقنا في منهم اللي استجاب وفي منهم اللي ما استجابش. بس الاستجابة، حتى الاستجابة كانت استجابة بطيئة شوية. فبين كل ده وبين الاجتماعات وبين المناقشة مع التمريض وشرح الامر ليهم وبتاع وفي الوقت ده في بعض التمريض في بورسعيد كتير رفضوا ان يجي النادي في بورسعيد باسم النقابه العامه. طيب بين كل ده اللي حصل، اخذنا وقت كبير جدا عن المده المحدده لينا لدفع المبلغ. فاضطريت ان انا ارسل خطاب تاني للمحافظه عشان يزود المهله ويدينا مهله اخرى. يعني قابلت فعلا وافق السيد المحافظ. كان بقى في الوقت ده تولى منصب المحافظ بورسعيد اللي هو أركان حرب مجدي نصر الدين، ووافق الراجل وقابلنا زي ما حضراتكم شايفين. و12 برضه الاجتماع في المواقع الإلكترونية مثل جريدة الفجر واللي ظاهرة قدامكم دلوقتي، ودي صور المحافظ والاجتماع معاه زي ما ظاهرة على الشاشة. الاجتماع ده كان حضروا معايا الأستاذة منى جلال والدكتورة أماني عز والدكتورة غادة مسعد الغبور. كانوا حضروا اللقاء ده. اللقاء ده كان حاضر فيه كمان الدكتور جمال عبد الناصر، كان في الوقت ده مدير عام الشؤون الصحية ببورسعيد، والدكتور ونائب الدكتور شفيق جرجس مدير التأمين الصحي الفرع القناة، وكانت الأستاذة حنان أبو المعاطي مفتشة التمريض للتأمين الصحي بفرع القناة. فكنا كلنا حاضرين، عرضنا طلباتنا من ضمنها المهلة واعطاء المهلة، وكان من ضمنها حاجات تانية زي ما ظهر قدامكم دلوقتي. المحافظ اللي هو مجدي نصر الدين بالفعل وافق على تزويد المهلة، ونزلنا للتمريض
تاني، ولكن زي ما انا قلت لكم الاستجابه بطيئه والمبلغ ما قدرش يتجمع في الوقت ده. احنا كنا شغالين في الجزئيه دي ودكتوره، وحصلت المشكله ما بيني وما بين دكتوره كوثر محمود، واللي كانت سبب الخلاف واللي التمريض كله عايز يعرفها، بس هنعرفها لكم في حلقات تانية. لكن احنا النهارده بنتكلم عن ارض النادي الاجتماعي. طبعا بسببها حصلت الجمعيه العموميه، بسبب الخلاف دوت حصلت الجمعيه العموميه التي تعد من وجهه نظري باطله، وديت فيها انا لاجئ فيها للقضاء، ولحد ما القضاء يقول كلمته. انا عند وجهه نظري ان هي جمعيه عموميه باطله، واتوقفت انا بقرار من النقابه العامه عن مزاوله مهنتي كنقيب فرعي. طبعا هنا تولى المنصب ولت الدكتوره كوثر وعينت مجلس مؤقت للنقابه، لهم كل الاحترام، هم زمايلي ولا علاقه لهم خالص بالموضوع دوت، لان دول زمايلي وحبايبي. بس في نفس الوقت نجحت بقى في الجزئيه الثانيه مع المجلس ده. ايه هي الجزئيه الثانيه؟ ان قامت بدفع مبلغ مالي اكتر من النصف، يعني اكتر من النص اللي دفعه لمجلس بورسعيد. هم اتفقوا بعقد شراكه. يعني ايه عقد الشراكه؟ عملت عقد شراكه مع المجلس اللي موجود دلوقتي بان هي تدفع فوق النص ومبلغ، ونقابه بورسعيد هتدفع مبلغ معين. طب ونقابه بورسعيد هتجيب المبلغ المعين ده منين؟ هي اول حاجه غلط الشراكه، لان هي استفادت كده. هي كده خدت اللي ما عرفتش تاخده في عهد انا، خدته في العهد ده، واستفادت ان الارض هتبقى لصالح النقابه العامه. طيب ايه يعني ايه دفعت وجابت منين المبلغ؟ على حد علمي ان هي وافقت لهم على وقف دفع النسبه بتاعه النقابه ويسددوها على اقساط بعد كده. طيب العقد ده هل ليه عواقب؟ ليه عواقب. انا النهارده لما اجي اقول انا نقابه عامه وليا السلطه على النقابات الفرعيه، يبقى لازمتها ايه عقد الشراكه؟ لو هي فعلا كده ايه لازمتها عقد الشراكه؟ طب ما انت تحط قرارك بان انت ده يبقى باسمك او مش باسمك، او ادفعي الفلوس وروحي خد الارض. ليه ايه لازمتها عقد الشراكه؟ لان زي ما انا قلت لها، وكان من ضمن اسباب الخلاف ان اي نقابه فرعيه لها السلطه خاصه بيها، لها رئيس مجلس اداره، لها مجلس فرعي من حقه الموافقه واتخاذ القرارات. احنا بنتبع النقابه العامه من خلال قوانين ولوائح، ولكن مش بنتبعها في خلال قرارات تتقال اعمل فاعمل. لا، الكلام ده مش مظبوط. والدليل على كده هو عقد الشراكه اللي اتعمل، لان عقد الشراكه ما بيتعملش الا بين جهتين يكون لهم كل واحد فيهم سلطه مختصه. فبالفعل عملوه. طيب لما عملوه كده اصبح ان نقابه بورسعيد مديونه للنقابه العامه. الفترة اللي من ساعة ما مسكت فيها من 7 أواخر 7 زي ما قلت لكم 2012 لحد شهر 6 2015 اللي تم فيه الجمعية العمومية ديت، ما كانتش النقابة مديونة. بالعكس، ده بالأوراق والمستندات أنا كنت داين النقابة العامة، والورق ده موجود في النقابة الفرعية. موجود، أنا بقول موجود. لو هم بقى عايزين يطلعوه، لأن طبعا ما خدتش أوراق من النقابة العامة، من النقابة الفرعية. الورق ده موجود في النقابة الفرعية، آسف. الحاجة التانية كده احنا اتفقنا ان هي مديونة. رقم 2 ان خلاص تمريض بورسعيد ما عادش صاحب الامر. ما حدش يجي يقول لي ان الارض دي تمريض بورسعيد. هي مبنية على ارض بورسعيد لكن ماهيش تمريض بورسعيد. تمريض بورسعيد هيخشها ماشي، بس هيخشها حسب اللوائح وحسب الاشتراكات اللي هتحطها النقابة العامة، حسب كل ما عايزاه النقابة العامة هيتم في النادي ده. فالكلام ده ما حدش يجي يقول لي، واللي عنده اثبات عكس ذلك انا برحب بيه، يجي يواجهني ويجي يقول لي الارض ديت ان تمريض بورسعيد يملكها، او النادي ده تمريض بورسعيد يملكه. هي زي ما انا قلت على ارض بورسعيد ولا يملكها تمريض بورسعيد. ونقول لك الله يا تمريض مصر. شكرا.